السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو هذا ما جيتش نطول عليكم، وإنما جيت نوضح بعض الأمور. نبيل اللي كان شحال هادي كيحشم ظريف وكيدير بوجه فلان وبوجه هذا وبوجه هذا وبوجه هذا، راه ما بقاش. نبيل حاليا ما بقاش عنده صديق في اليوتيوب أبدا. أنا كنعرف الخدمة اللي هي الانتقاد. غنتقد اي واحد، يكون صاحبي، يكون خويا، يكون ساكن حدايا، يكون كنعرفو، يكون دار فيا الخير، ما دارش فيا الخير. الانتقاد اعمال، واي واحد طاح في المقله غيتقلى. ولكن ماشي انا نخرج غنسب بنادم ولا نسب، لا، من حقك انت تنتقدني بادب واحترام. سبيتك سبني، ما سبيتكش ما تسبنيش، انتقدني بادب واحترام. بصراحة إخواني أخوات، هو الموضوع كيتعلق بعالي وبالقنوات وكذا ولكن الحق يتقال حيت اليوم. ولكن بلاتي إخوان، ديروا لنا اللايكات، الله يجازيكم بخير، وبارطاج في هذا الفيديو هذا فضلا وليس أمرا. ديروا لنا اللايكات وخليونا تعليق، كل واحد يخلي لنا الرأي ديالو، سواء اللي متفق معنا وسواء اللي ما متفقش معنا. واش هاد الكلام اللي غنقولو واش بصح ولا ماشي بصح، واش معقول ولا ماشي معقول. وانا ما كنتلمق لحتى شي واحد وما كنلحس الكابا لحتى شي واحد. انا قلت لكم نبيل اللي كان شحال هادي ماشي هو نبيل اللي رجع دابا. دخلت اليوم بزاف ديال القنوات اللي كنعرف واللي ما كنعرفش، كنشوف بصراحه واحد الازدواجيه وواحد النفاق كاين في اصحاب اليوتيوب، كل كيضرب على راسو وكيوجهوا نداءات العالي، نداءات العالي وعالي، وعندك راك دخلتي الفعل الدار، وعالي وحدي راسك راه بوسكه دخلتك للدار، وعالي درت راه دخلتي العدو للدار، وعالي دخلتي ودرتي، وعالي. المهم كنشوفوا نداءات. اولا بعدا بغيت غير نوضح ونفهمكم انه علي ماشي واحد الانسان بهلول ولا كامبو ولا حمار، حاشاكم وعزاكم عز قدركم، ولا مونغوليا ما تفهمش، ولا عارفش كيدير. علي ما جاش ووصل لهذا المستوى وهذا المكانه وهذا ما جاش ودار اصحاب ودار قناه ووصل قناه المليون والفيسبوك، كون اسره ودار وواجه المشاكل ديالو الداخليه والخارجيه. حتى واحد ما غيقدر يصبر في مكان ديال علي، انه عنده مشاكل كثيره وكبيره عائليه وكتعلق بالدم وبكذا، ومشاكل ماشي غير مشاكل مستوره، مشاكل مفضوحه في الراي العام. ومع ذلك قاوم، ضرب في الشرف ديالو، ما خلى وقع ليه وقاوم، يعني ما شاء الله عليه. كذلك قاوم اليوتيوبر وقاوم الناس اللي كتقول فيه اللي كاين واللي ما كاينش، ومع ذلك قاوم وغادي يزيد في المقاومه وغادي يزيد في النجاح ماشي في الفشل. لانه الا كان ضعيف وعنده شخصيه ضعيفه كون راه زاد هبط للهاويه، وكون راه ارتكب بزاف الكوارث، وكون راه دار، وكون راه انحرف، وكون راه سد القناه. ليكون في علمكم لان بزاف ديال الناس اللي ما قدروش يصبروا وسدوا القنوات ديالهم في بلاصه علي. علي كيعرف الصديق وكيعرف العدو. هذه من جهه. من جهه اخرى هو ان هاد اللفعه، انا تنهضر واقعيا، انا ما كنتلمق لحتى شي واحد. هاد اللفعه عندها شي حاجه زوينه وعندها شي حاجه خايبه، وتنتوما عندكم شي حاجه زوينه وعندكم شي حاجه خايبه. ولكن علاش هاد اللفعه منين كانت كتجيب لكم الحصري وكتجيب لكم الهضره من قلب الدار ومن قلب الخابيه كما كنقولوا، كانت كتطلع وكلشي كينتظرها، وكتجيب لكم معلومات، سواء انها
صحيحة ولا خاطئة، ولا كلشي مشوق وكلشي كيتسنى وكلشي فلانة غتجي وبلاتي وكلشي كينتظروا اللايف عامر وكذا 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 وكذا. إلى كانت ديك الساعات ماشي ما كانتش لفعة، كانت ملاك، كانت واحد الإنسانة شي حاجة واعرة عندكم. سوا أنا كنقول سوا كانت كتقول داكشي صحيح ولا ما صحيحش. منين وقع سوء تفاهم ولات لفعة، وراك عالي دخلتي كذا للدار، وراه عالي درتي للدار، وراه عادي. لو كان هي بغات تأدي عالي كون أداتو شحال هادي. الحمد لله عالي غادي بخير وعلى خير، ما غادي غير في النجاح. علاش غير دابا اللي ولات لفعة؟ هذا هو السؤال المطروح. نتمنى أنكم تجاوبوني بصراحة. إلا كانت هي كتقول شي حوايج خايبين ولا كتضرب في أعراض ولا كتقول شي حوايج خايبين ما تعجبوكمش، علاش ديك الساعات في ديك الوقت كنتو كتصنتوا ليها وكنتو كتأيدوها وكنتو كتشجعوها وكنتو كتصفقوا عليها؟ لا سيدي، ما ديك الساعات انا نكون داير ستوب، شي ما خدامش. من البداية الانسان اللي تيكون واقعي ومعقول، وهذه رسالة موجهة للقنوات وموجهة حتى للمتابعين. انسان يكون حقاني شي شوية، حقاني شي شوية. دابا كنشوفو انه شي كيضرب بشي، كتلقى انسان مع عالي وفي نفس الوقت ضد عالي بلا ما يشعر، لانه كيضرب عدو بعدو. انا ما بعض المرات تندخل لبعض المحتويات ما تنفهم والو، بحال هذا المصطلح تنقول واش هاد الناس واش معانا ولا مع غانا؟ بصراحة اخوان، واش معانا ولا مع غانا؟ المهم هذا غير كموضوع جبدناه، ولكن مع ذلك هذا غير انتقاد، ماشي انني خرجت كنسبكم ولا تنعايركم ولا كنقول فيكم شي حاجه خايبين. بالعكس، نتوما مزيانين، ولكن كاين عندكم واحد الخلل في الانتقاد ديالكم. عندكم خلل في الانتقاد. واسمحوا لي على الهضره، وغنقول لكم نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واللي ما عجبوش كلامي ولا فيه شي حاجة ماشي هذيك، خلي لنا واحد الكومونتير يعبر على الرأي ديالو من التحت، ويقول واش الكلام اللي قلته صحيح ولا ما صحيحش، واش هادشي اللي قلت صحيح ولا ما صحيحش. حمو والبقبوقة داروا كوارث عظمى، داروا كوارث عظمى. ما نحتاجوش اليوم يعني الناس اللي كيطاكيو على عالي اننا نبقاو نضربوهم بالبقبوقه وحمو، نردو البقبوقه مزيانه وحمو مزيان واللفعه خايبه وكذا، ونبقاو نضربو شي بشي. نتمنى انكم تفهموني. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.